يطهر القلب ويزكيه. وقال النبي: من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. رواه مسلم. إلهي أنت غايتنا ورضاك هو المنال. إلهي أنت غايتنا ورضاك هو المنال. ولا سؤال غير وجهك يسكن القلب الخجال. فحرام علينا أن نشرك مع الله أحدا، وواجب علينا أن نخلص له العبادة والطاعة. لنتق الله ونتمسك بالتوحيد، ففيه السعادة والنجاة في الدنيا والآخرة. ولنجعل قلوبنا صافية لله وحده، ولا نركع ولا نسجد إلا له. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.